امرأة هزت عرش بوتين، قاتلت في روسيا والشيشان وأوكرانيا، دعمت الثورة السورية ودفعت موسكو الملايين لاغتيالها، خلدت أوكرانيا اسمها بعد رحيلها، واعتبرتها روسيا إرهابية تلاحق رجالها. أمينة أكويفا، مسلمة أرقت الجيش الروسي. بينما يغزو فلاديمير بوتين أوكرانيا ويحرك جنوده نحو العاصمة كييف لأهداف معلومة وأخرى لا يتوقعها أحد، تستذكر ذاكرة الصراع بين روسيا وجيرانها مقاتلة مسلمة تنقلت بين الدول لقتال جيش بوتين. فبدأت رحلتها من حيث أطلق بوتين غزوه وجابت محيط روسيا، باحثة عن ثأر ضد جيشه الجرار الذي تمرس على غزو الدول. في مدينة أوديسا الهادئة جنوب أوكرانيا ولدت ناتاليا نيكيفوروفا عام 1983، التي سيتحول اسمها بعد سنوات إلى أمينة. فهي لأب من الشيشان وأم من أصول بولندية. بدأت حياتها في موسكو مع عائلتها الصغيرة، ثم استقرت العائلة في عاصمة الشيشان غروزني. ومن مآسي حياة أمينة أنها لم تعرف والدها، فقد توفي وهي بسن صغير للغاية. مكوثها في الشيشان دفعها للدخول في الإسلام وهي بعمر 17 عاما، وقررت حينها تغيير اسمها إلى أمينة. تزامن ذلك مع اندلاع الحرب الشيشانية الثانية، والتي لم تقل ضراوة عن الحرب الأولى. وفي خضم الحرب تزوجت لأول مرة من عيسى مستافينوف، والذي كان مقاتلا على الجبهات في الشيشان. وحينها كانت المشاركة الأولى لأمينة في وجه روسيا، حيث كانت تعالج الجرحى على الجبهات. لكن زواجها لم يستمر طويلا، فقد قتل زوجها خلال الحرب عام 2003، فقررت بعد ذلك الهجرة بعيدا عن الشيشان بسبب الملاحقة الأمنية، لتعود إلى مسقط رأسها في أوكرانيا، وتحديدا مدينة أوديسا، وتلتحق بمقاعد الدراسة باحثة عن شهادة علمية تنفعها. وتخصصت في دراسة العلوم الطبية بجامعة أوديسا، وتحديدا بالجراحة العامة، ثم عملت في المستشفى المحلي بالمدينة. وفي خضم دراستها تزوجت مجددا إسلام توخاشيف، والذي تم ترحيله بعد سنوات بسبب إقامته بطريقة غير شرعية. ولاحقا تمت إدانته بقتل ضابط مخابرات روسي في إقليم إنغوشيا، وحكم عليه بالسجن مدى الحياة لتنتهي علاقته بأمينة وتكون تلك هي الزيجة الثانية لها. استمرت أمينة في عملها حتى التقت بآدم أوسمايف صاحب الأصول الشيشانية، والذي حمل مثلها العداء لبوتين ورئيس الشيشان رمضان قاديروف. فما إن اندلعت الاحتجاجات في أوكرانيا ضد حكم فيكتور يانكوفيتش الموالي لروسيا عام 2013، حتى التحق الزوجان بركبها معبرين عن رفضهم للتدخل الروسي المستمر. وقد تحولت أمينة خلال مدة قصيرة إلى أحد أبرز وجوه التظاهر في البلاد، ومن أكثر المحاربين للتدخل الروسي والحكومة الموالية له. خلال ذات الفترة، وبالتزامن مع سقوط حكم فيكتور، أشعلت روسيا المنطقة الشرقية لأوكرانيا، وذلك بدعمها لبعض الانفصاليين هناك، الذين بدورهم أشعلوا حربا ضد القوات الأوكرانية، وتحديدا في مقاطعة لوهانسك أوبلاست شرق البلاد. سمحت الحكومة الأوكرانية حينها بانضمام المتطوعين لقتال الميليشيات الانفصالية، لتلتحق أمينة وزوجها بكتيبة شيشانية هناك، والتي حملت اسم البطل الشيشاني جوهر دودايف، وذلك في دلالة واضحة للمواجهة مع الروس المباشرة والطمح للثأر. خلال تلك الفترة دخلت أمينة في تدريبات مكثفة مع زوجها في مجال القنص، وذلك إلى جانب كونها مسعفة حربية على الجبهات، لكنها خلال مدة قصيرة تحولت إلى أحد أشهر القناصين ضمن القوات الأوكرانية. وتقدير لجهودها ومشاركتها في معركة ديبلاتسييف عام 2015 منحتها وزارة الداخلية الأوكرانية رتبة ملازم، كما باتت المتحدثة الرسمية باسم الكتيبة الشيشانية، وأحد أبرز الوجوه العسكرية على جبهات القتال ضد الميليشيات المدعومة من روسيا. زوجها آدم لم تقل إنجازاته عن أمينة بشيء، حيث كان من أكبر المعارضين لبوتين، واتهم في العام 2007
بمحاولة اغتيال الرئيس الشيشاني رمضان قاديروف، ثم وجه له الاتهام بالتدبير لاغتيال الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، الأمر الذي جعله هدفا لمخابرات الرئيسين على مدار سنوات، وكتب نهاية حياة المسلمة التي قاتلت بوتين لسنوات. ففي العام 2017 تعرض لمحاولة الاغتيال الأولى، وذلك على يد رجل تقرب منه بحجة عمله كصحفي في صحيفة لوموند الفرنسية، والذي حاول اغتياله بمسدس، لكن أمينة نجحت بقتله بعد ذلك وإنقاذ آدم من الموت. بعدها بأشهر كانت مجموعة انفصالية قد خططت بشكل محكم للقضاء على آدم وأمينة، وذلك من خلال نصب كمين لهم قرب أحد المعابر شرق أوكرانيا. وخلال مرورهم بالقرب منه تم فتح النيران بكثافة على سيارتهم لتصاب أمينة في رأسها ويصاب آدم إصابات خطيرة أيضا، نتج عنها مقتل أمينة على الفور رغم محاولات إسعافها. دفنت الفتاة التي قاتلت روسيا لسنوات في المقبرة الإسلامية في مدينة دينبرو، وذلك بجوار عدد من الشيشان الذين قاتلوا معها على الجبهات تنفيذا لوصيتها. وقد كرمتها أوكرانيا بإطلاق اسمها على عدد من الشوارع والميادين، كما تم تقليدها بوسام بطل الشعب الأوكراني، لتبقى قصتها خالدة حتى اليوم، وتكون الفتاة المسلمة التي أرقت جيش روسيا المرعب.